زياد يشتغل، لا تتعور عيني، لا تعور اصبعك يا قلبي. شلونك سيد؟ شلونك؟ شلونك يا روحي؟ الله يسلمك، شلونك؟ جاي تسوي؟ والله جاي هاي تشويات اطلعها. طلعهن يا اخي، عوفن الحائط وين. اقول لك سيوفي، اطلب منك طلب بس عليك الله لا تردني، انا كل ما اقول لك شرف عليك العباس شوية حمزة الصغير، شوية شوية حمزة الصغير، هذا عليك الحسين. مو اقرب مو. اي لا لا، حمزة الصغير، اي يعني انت بصوتك، بصوت حمزة، عليك الله. شو خالي يقول لي الميمون، عليك الله. قال لي يا الميمون وين والينا راح ابو السجاد لو يرد لينا أنا يا الميمون بيدي جديمته وين خوش قال أنا يا الميمون. الله. بيدي جديمته والخوش قال من ريحة بحسين والله ودعتك والبارحة. زين، اريد أن بس هاي، بس الصعده مال والله الدنيا صارت اخبارك بعيدة، بس الصعده يا روح. والله.